نوري لكم واش ندير، دوك نرجع لكم. Bon، لازم ندير هكايا ونرجعها parce que ما نديرش بزاف، غير وحدي نديرها bouillon تقعد لي الغدوه ان شاء الله. C'est bon pour moi. انا ما نحبش نخلط اللفت وزروديه كاع، d'accord خاوتي؟ انا حبيت نديرها قرعه كاع، نديرها كاع قرعه، والاخرين هذا مليحة لل régime déjà، d'accord خاوتي؟ دوك نرجع عندكم parce que بواحد اليد ما نقدرش ندير والو. Voilà خاوتي واش درت، هادو ندير جوج حبات خاوتي، على بالكم ملح شريتهم غاليين هادو ما يتباعوا، تعرفوهم كاع. انا نديرهم في التاي تاعي، نديرهم، نسيتهم كيفاش يقولوا لهم، والله غير نسيتهم خاوتي. الرند درت زوج ودرت حبه هذيك جومبو. C'est bon، هذا ما كان. هذا دوك نديرو في congélateur نخبيه. Voilà، هادو هما كاع نحاهم نديرهم في بلاصتهم، d'accord خاوتي؟